السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات اللي دايرين bac libre للشعبة ديال الآداب ولا العلوم الإنسانية اللي غادي يدوزو الرياضيات في الباك، إن شاء الله غادي ندير سلسلة ديال الفيديوهات، يا إما ثلاثة يا إما أربعة الفيديوهات، باش نخدم معكم هاد الدروس هادو بطريقة متأنية بشوية بشوية، باش إن شاء الله تمشيو للامتحان وتجيبوا النقاط ديالكم بسهولة. انا عارف بزاف منكم مثلا لا يكون كيتفرج في الفيديو كتلقاه مثلا 5 سنين ولا 7 سنين ولا 10 سنين، وكاين اللي 15 عام، كاين اللي 20 عام ما قاش الرياضيات. غالبا غادي يكون نسى على كل شيء. يقدر يكون التوجه ديالك مثلا déjà كان علمي، يقدر يجيك هادشي شوية تذكير ساهل، ولا كان مثلا قريتي انت déjà ادبي وهادشي ما بقيتيش عاقل عليه، يقدر هادشي غادي يبدا يبان لك صعيب. انا الدور ديالي ان شاء الله في هذا الفيديو هذا هو انني نبسط ابسط درجه ممكنة اللي نقدروا نوصلوا ليها باش ان شاء الله تجيبوا النقاط ديالكم. غادي نبدا الفيديو الاول بالمتتاليات. donc هذا الفيديو هذا في هذه الوقيته هذه كاملة ان شاء الله طرا غير المتتاليات. الا شفتوا هذا في الاطار المرجعي ديالنا اللي كيقول لك كيفاش الامتحان غادي يدوز، تيقول لك استعمال المتتاليات الحسابيه والهندسية في دراسة أمثلة من متتاليات من الشكل A U N plus B كتساوي A U N، A U N plus 1 كتساوي A U N plus B. دابا السؤال تقول شنو هي A U N plus 1؟ هادشي كامل غادي ندوي عليه بال détail، غير بقاو ما غاديش ما تزربوا ما والو. أول حاجة إلا جيتو تشوفوا أن المتتاليات في 20%، يعني سؤال 20% هي 4 النقاط في الوطني، كتلقاو تمرين ديما غالبا 4 النقاط. بالنسبة للدوال 12 نقطة، وبالنسبة للاحتمالات 4 النقاط. donc حنا غادي نحاولوا نديروا واحد ساعة ولا ساعة ونص بال détail باش ساعة تفرج في الفيديو غادي تفهم، غادي تمشي ان شاء الله تجيب 4 النقاط ديالك في المتتاليات. الا شفتوا المستويات هنا ديال زعما شنو اللي خاصكم كتكونوا كتعرفوا، راه 70% راه غير تطبيق مباشر، يعني نتوما 3 النقاط راه ممكن تجيبوها غير تطبق القاعدة. والنقطة اللي بقات لينا اللي هي الرابعة، هذه اللي غادي نخدمو ان شاء الله. هادو 1 2 3 4، غنقولوا نخدموا هاد الوطنيات ان شاء الله كاملين، اتعلموا هاد النقطة هذه كيفاش تجيبوها. donc هنا هي النقطة غادي تولي عندكم ان شاء الله 4 النقاط. اول حاجة غادي نبداو نسولو، donc شنو هي؟ نبداو بالمتتاليات. شنو هي المتتالية؟ donc المتتالية في الرياضيات راه غير هي واحد الصف ديال الارقام. مثلا تتلقى الرقم 1، تتلقى 2، 5، 16، 40، هاد الارقام مرتبين بحال هكا، راه هذه هي متتالية. تخيل مثلا عندك نقولوا صندوقه، لا ها هي صندوقه، النهار الاول حطيتي فيها 10 دراهم. donc غادي نجيو حنا باش نكتبوها مثلا مبسطة، نديرو حنا يجي 0 هو اليوم الأول. شنو هي عندك؟ حطيتي فيها 10 دراهم. نهار تاني جيتي حطيتي ليها 2 دراهم، donc نهار تاني هو J 1، حطيتي فيها 2 دراهم، donc المجموع ديالنا مثلا هو 10 زائد 2 هي 12. نهار الثالث هي J 3، زدتي مثلا 2 دراهم أخرى، غتولي عندك 14 درهم. نهار الرابع مثلا زدتي، نديرو حنا 2 دراهم ديما، donc غنديرو J 4، غتعطيك هنايا 16، وبقينا غاديين بنفس الطريقة. donc هاد الارقام اللي دابا اللي كتبناهم هنايا 10 12 14 16، وبقينا كنعمرو في الصندوقه ديالنا بالفلوس، هي اللي غادي نسميوها une suite، هي متتالية. صافي، donc هذه هي المتتالية. دابا ال maths تيبغي شوية النظام، يعني مثلا هنايا شنو كتبنا؟ النهار الاول حطينا اليوم الاول هو J 0، حطينا 10 دراهم. هنا في المتتالية ترى بلاصة هاد ال J هادي قال لك غادي كيسميوها يا اما U يا اما V. donc هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نخدمو حنايا كيما موالفين تيخدمو الاغلبية ديال الامتحانات، هاد ال J هادي غادي نسميوها هي U. donc غتولي عندك هنا U 0، هادي. U واحد، هادي U جوج، هادي U ثلاثة، وحنا غاديين. Donc هذا هو المفهوم. Donc U احنا درناها. دابا غادي تبان لك شنو هو ال zéro والواحد والجوج، الجوج والثلاثة وهادو كاملين. هادو هما اللي بحال غير كنرتبوا بهم. هذاك الحرف الصغير اللي كيكتبوه تاع راه بحال النمره، راه كيما هادي النمرة ديال داك اليوم ولا النمرة ديال داك الترتيب اللي كيكون عندنا. دابا باش نفهموها مزيان، الرقم اللي كنبداو به الاول، نديرو مثلا اللون احمر. هذا الرقم هذا اللي كنبداو به الاول، هنا كتبنا U zéro. شنو عندنا؟ غنديرو ليه U zéro شحال كيساوي لينا؟ 10. هاي donc هذه غير دابا الرياضيات كيفاش كتبناها باش تبان زوينه، راه هي U zéro تساوي 10. Donc ها هي كتبناها هذه زعما بالرياضيات كيفاش كنقولوا ليها؟ كنقولوا ليها le premier terme. هادو الناس اللي كيقراو بالفرونسي، اللي كيقراو بالعربية تنقولوا الحد الاول. Voilà. Donc غادي نجيو هنايا ديال الرقم الثاني. Donc هنايا غادي نديرو المثال الثاني هو U واحد، غتخرج لينا هي 12، U جوج غادي تكون هي 14، و U ثلاثة غادي تكون عندنا هي 16. وحنايا تنبقاو غاديين بهاد الطريقة هادي. Donc هادي بصفة عامة غادي نقولوا مثلا الا بقينا غاديين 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 توصلنا لواحد الرقم، مثلا بقيناش رقم كبير، هذاك الرقم هذا يقدر يكون واحد، جوج، ثلاثة، يقدر يكون مليون، يقدر يكون مثلا 2 المليون. هنايا بلاش ما نبقاوش نكتبوا بحال هكا تنديروا ليها كنسميو هذيك المتتالية U n. هاد U n نقدروا نعوضوها باي رقم عندنا. هذا كيتسمى هو الحد العام، هي بالفرنسي راه هي le terme général. Voilà. Donc هانتوما باش نرجعوا بشوية علينا، قلنا اننا عندنا صندوقه ديال الفلوس، صندوقة فلوس. قلنا بان النهار الاول ديالنا حطينا فيها 10 دراهم اللي هو اليوم الاول هو jour zéro. النهار الثاني زدنا فيها 2 دراهم ولات عندنا 12 درهم. النهار الثالث زدنا فيها 2 دراهم اخرى ولات عندنا 14 درهم، وبقينا غاديين تنزيدو في 2 دراهم. موراها قلنا ان هذاك 10 دراهم و 12 درهم و 14 درهم الا حطيتيهم مرتبين بهذه الطريقة هذه راه كتسمى متتالية une suite. وموراها شنو لقينا؟ قلنا بان المتتاليات بلاص ما غادي نديرو، حيت خدينا هنا مثال بالفلوس وبغينا مثلا المتتاليات نطبقوهم في مجالات وحدين اخرين، هما عطاهم هاد ال définition بلاصة ديك J تما كدير U ولا V. حنا دابا الاغلبية تنخدموا ب U، تنديرو هنا U، ها هي U zéro هي 10، U واحد هي 12، وبقينا غاديين بنفس الطريقة. موراها جينا دوينا على هذا كيفاش غادي نعاودو نحولوها رياضيا. قلنا بان الحد الاول هذا U zéro راه كيساوي 10، U واحد نفس الطريقة كيساوي 12، بحال درنا تساوي هاي تساوي 12، وبقينا غادي. قلنا دابا حنا بقينا الصندوقه كنعمروها حتى لواحد النهار، بقينا هاي الصندوقه كتعمر حتى لواحد النهار، مبقيناش عارفين واش عام ولا عامين ولا 3 سنين. قلنا غادي نسميوها هي n. هاد n هذا راه هي le terme général. Donc السؤال اللي عندنا اللي نقدروا دابا نسولوه هو شنو السر ديال المتتالية. هنايا انا نكتبو هنايا السر ديال المتتالية اللي غتردوا ليه دابا البال، السر ديال المتتالية. هنا السر ديال هو la relation، كتسمى la relation de récurrence. هنايا شنو ولا بالعربية تيقولوا ليها العلاقة الترجعية. هنا شنو كنقصدوا بها؟ دابا نتايا عندك الحد، مثلا نقولوا الحد الاول، مثلا عندنا نقولوا الحد الاول هو U zéro كيساوي قلنا 10. ولكن دابا السؤال اللي عندنا، كيفاش نلقاو U واحد؟ قلنا كنزيدو عليه جوج، كتولي عندك هي، بلاتي نكتبوها هنايا. donc باش نحسبو حنايا الحد اللي مورا الاولاني، U واحد قلنا كتساوي U zéro، هذاك الاولاني، وكنزيدو عليه جوج. وقلنا مثلا الا شدينا الحد الثاني، مثلا U جوج، شنو غادي تجي عندك؟ غادي هي مثلا دابا هنا كتساوي 12 درهم. الحد الثاني مثلا اللي هو 14 درهم كيساوي لنا 12 درهم اللي هي U واحد زائد اثنان، هي اللي تعطيك 14 درهم، وحنايا كنبقاو غاديين. donc هذه هي اللي كتحسب حد اللي قبل منه، هذه هي اللي كنعبروا عليها في الرياضيات. وموراها دابا الا بغينا نبقينا غاديين، وصلنا مثلا الرقم ديالنا هو نسميو U n plus 1، هذا U n plus 1، يعني بقينا غاديين هنايا، هنا جوج نقصنا منا واحد، يعني تدير جوج ناقص واحد تتعطيك واحد. donc هنا غادي نديرو n زائد واحد ونقصو منها هذا اللي هنايا، انا نديرو مثلا كتساوي U زائد جوج. دابا حنا هذا الرقم هذا شنو بغي، هذا الرقم كيحصلنا عليه، شدينا هاد جوج ونقصناها من هادي. donc حنا غادي نشدو هاد U n زائد واحد ونقصوها من اللي قبل منها. donc هنايا غادي نقصو منها، ديما نقص منها واحد حيت هو اللي قبل منا واحد. donc غادي تمشي لينا واحد مع واحد، بقى لنا U n. باش نتاكدوا عاوتاني وتجينا ساهله، مثلا تخيل ان n، هذا الرقم n اللي هو مثلا واحد العدد n، خديناه مثلا هو ال zéro، الى عوضنا ب zéro هنا، U zéro زائد واحد كتساوي U، هنا عوضنا ب zéro زائد اثنان. zéro زائد واحد في الرياضيات هي واحد، كنا نضربو، كنت ندير الضرب، هي واحد. يعني هنا U واحد تساوي U zéro زائد اثنان. donc هاي هادي راه هي هادي اللي تكلمنا عليها، هي U واحد. يعني حنايا ولينا دابا عرفنا ديك العلاقة، انطلاقا من هذاك التسلسل عرفنا ان U n زائد واحد راه كتساوي U n زائد جوج. Voilà، donc هنايا مزيان. في الوطني ديال الباك احرار، الاطار المرجعي ديما والاغلبيه ديال الوقت كيدوي على واحد المتتالية اللي غادي نسميوها متتاليه، هي المتتالية هندسيه، متتالية هندسيه. وهاد المتتالية هندسية حنا غادي نفهموها دابا شنو كتعني بالضبط. donc شنو هي المتتالية الهندسيه؟ هي المتتالية اللي السر ديالها، مثلا حنا قلنا في هاد ال exemple اللي فات، قلنا U n زائد واحد هي U n زائد جوج، يعني هنا كنزيدو بجوج، كل مرة تنزيدو بجوج. المتتالية الهندسية هي U n زائد واحد، شنو كتعطيك؟ كتعطيك هي مثلا U n وكتضربها مثلا في عدد، مثلا شديتي مثلا، غادي نقولوا شديتي مثلا عندك الصندوقه ديالك، النهار الاول حطيتي فيها 10 دراهم، انت درتي واحد الخطه، قلتي كل نهار غادي نضرب هذاك العدد اللي تحط ليا في جوج، غادي نضربو هنايا في جوج. يعني دابا النهار الاول 10 دراهم، النهار الثاني مثلا نسميوها U zéro كتساوي 10 دراهم. donc النهار الثاني U واحد غادي دير U zéro اضربها في جوج، donc غتشد 10 دراهم في جوج غتعطيك 20 درهم، donc غتحط 20 درهم. والنهار الثالث غادي تضرب هاد 20 درهم، تضربها في جوج تعطيك 40 درهم. donc هي في الترتيب ديالها بحال كتكتب 10 دراهم ها هي U zéro، 20 درهم هي U واحد، 40 درهم هي U جوج، و40 درهم في جوج هي 80 درهم، هنا U ثلاثة، وكتبقى غادي. donc هذه هي المتتالية الهندسية اللي هي قلنا هنا كضربنا مثلا المثال ديالنا في جوج، هنا تقدر تضرب في خمسة، تقدر تضرب في 10، تقدر تضرب في 15، تقدر تضرب في 20. هذا هو ال plan ديال المتتالية الهندسية. بقات لنا واحد المعلومة على المتتالية الهندسية. نكتبوها هنايا. Donc هنايا شنو قلنا؟ قلنا هنا كنضربوها في جوج، يعني هنا الا كتبنا العلاقة ديالها هي u n plus 1، يعني هي u n في جوج. هاد اثنان هذا راه هو كيتسمى هنايا، كيتسمى هو الاساس. وهنايا الاساس راه هي كيقول لها la raison ديال هاد المتتالية هادي راه هي جوج. Donc هذا هو التعريف ديال المتتالية الهندسيه. دابا باش هادشي كامل اللي دوينا عليه في هاد 20 دقيقة الاولى، دابا نجيو نطبقوه في direct فوطاني ونشوفوا اننا شحال نقدروا نربحوا ديال النقاط منه directement. Donc ناخذوا هذا المثال ديال الوطني ديال 2012. عندك المتتالية العدديه هذه كامله، شنو هي؟ هي u n زائد واحد تساوي 1/3 u n ناقص اثنان، وعطاونا u zéro تساوي، هنايا عندك u zéro تساوي ثلاثة. دابا نحاولو نفهمو شنو داكشي اللي مكتوب لينا هنايا. قلنا u zéro شنو كتعلينا؟ u zéro هو داك الحد الاول اللي كنا دوينا عليه. u zéro هو الحد الاول تساوي ثلاثة. Donc هذا هو الساروت، ديما عقل عليه، u zéro كتساوي ثلاثة، ديما تعقل عليه. يقدر يكون خمسة، سبعة، على حساب التمرين. ديما هذا مثلا ملي تكون في الامتحان، هذا في الامتحان ديرها بحال هكا، لا، نديرو هنا شي لون يكون شويه فاتح. ديما دير هادي باش ما تنساش على هادي. u zéro تساوي هنايا تساوي ثلاثة، ومن موراها كي كتبنا u n زائد واحد هي 1/3 u n ناقص اثنان. دابا هذا اللي قلنا لا قبيلة هو السر ديال ديك العلاقة الترجعيه اللي كتربط لك الحد، مثلا نقولوا الحد الثاني بالحد الاول، الحد الثالث بالحد الثاني، الحد الرابع، الحد 100 بالحد اللي قبل منه هو 99، بالحد اللي 101 نربطوه بالحد اللي قبل منه اللي هو 100. وهنا شنو تيقول لك؟ كيقول لك هنايا مثلا الا بغينا نديرو، ناخذ مثال، بغينا نحسبوا الحد 100، غادي نشدو الحد اللي قبل منه اللي هو الحد 99، غادي نضربوها في 1/3، يعني واحد هي بحال نقسمو 1/3، راه هي نقسمو ثلاثة. شديناها ضربناها في 1/3، راه هي قسمناها على ثلاثة، غيخرج لينا واحد العدد، من موراها نقصو منها اثنان. هذا هو التعريف اللي الواحد خاصو يفهم. ومن بعد تيقولوا لك هنايا لكل n من N. هاد لكل n من N هذا راه غير باش ما تتبرسطوش، هذه راه غير جملة كيزوقوا بها دوك النمرات اللي كاينين، هاد النمرات الصغار، هاد النمرات هادو اللي هنايا u zéro. هذا تيقول لك بان هذيك n هاد n صغيرة كتنتمي لهاد N، يعني هاد N هذا اصغر حاجة غادي يكون هو ال zéro، واحد، جوج، ثلاثة، وتبقى غادي، يعني ما يقدرش يكون ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص هادي. هادي واحد. والثانية هاد العدد كيتسمى عدد طبيعي. طبيعي يعني ما تقولش لي 1.2 ولا 1.4 ولا جذر خمسة، لا، غتبقى عندك الاعداد اللي كنعرفو ديال اللي كتحسب بالصباع، واحد، الصبع الاول، الصبع الثاني. هذه هي لكل n من N، ولكن هذه ما تبرزطوش بها راسكم. Donc هذه راه ديما ديما كتكتب، يعني ما عندكم لاش تبرزطوا راسكم. دابا السؤال اللي تطلب لك هنايا، قال لك حسب ليا u واحد. بلاتي نطلعو هنايا، هي هذيك احسب u واحد، بالفرونسي راه هنايا تيقول لك calculer u un. هنايا باش نحسبو u واحد، donc ساهله، عندنا المعادلة ديالنا. بلاتي نهبطو هنايا، انا نديرو نكتبوها مقاده، واحد، calculer u واحد. هنايا باش نحسبو u واحد خاصنا نعوضو. الحرف n هنايا خصنا نعوضوه بسميتو. حنا عندنا هذا كيساوي U1، U1 قلنا هي 1/3 U اللي قبل منه 0 ناقص 2. الا جيتو لاحظتو راه بحال عوضنا هنايا n، هنايا n عوضناها بال zéro، حيت ال zéro زائد الواحد راه هو 1. Donc هنا بحال كنكتبو n تساوي 0، عوضنا n ب zéro غتعطيك n هي راه U 0 زائد 1 تساوي 1/3 U، وعوضنا n بال zéro ناقص 2. Donc هذه هي، نحاول نكتبهم مقادين، هي U 1 تساوي 1/3 U 0 ناقص 2. كنتمنى تكونوا انكم لحد الان غاديين مكابطين مزيان. من بعد تنديروا U 1، هذه غير تعويض، غادي نديروا 1/3 و U 0 اللي كنا لونا قبيله شحال كانت عندنا الرقم 3، غادي نشدو هاد U 0 هادي غنضربوها في 3 ونديرو ناقص 2. هنا واحد الحاجه خاصكم تردوا ليها البال، ديما في الرياضيات راه ديما الضرب تيسبق الجمع. نتوما باش ما تغلطوش في ما يجيك حساب بحال هكا ديروا في الاله الحاسبه، الاله الحاسبه ديروا فيها راه غادي يخرج لك الحساب، ولا دير بين قوسين البلاصه اللي فيها الضرب ديرهم بين قوسين، يعني بين قوسين هما الاسبقيه، زرب عليهم هما الاولين عا باش نقص 2. و3/3 راه هي 1، يعني U 1 تساوي 1 ناقص 2. Donc هذا غادي تخرج لنا هي مثلا في هذه الحاله هذه راه هي ناقص 1. نزيدو مثال واحد اخر، هذه باش تفهموها اكثر، هي راه ما طالبيناش هنا، هذه ما طالبيناش هنا وكنديروها. مثلا احسب U 2، U 2 شنو قلنا؟ قلنا هذه غادي نديرو U 2 هي 1/3 اللي قبل منها، يعني غتخرج لك U 1 ونقصوا منها ديك جوج اللي قلنا، ها هي 2. U 2 هي 1/3، هنايا 1 ناقص 2 هي ناقص 1. هانتوما وفين ما تسالي شي جواب في التمرين اطر عليه، اطر عليه باش يبقى يبان لك، باش المصحح حتى هو يبان ليه الجواب، يعني ناقص 1. Donc هنا نديرو 1/3 في ناقص 1، ومن بعد نديرو ناقص 2. قلنا الضرب دائما الضرب كيسبق الجمع، يعني 1 في ناقص 1 هي ناقص 1/3 ناقص 2. هنايا الحساب ناقص 1/3 ناقص 2، هادي راه ديرو calculatrice. علاش فين هي ال calculatrice؟ هي ال calculatrice. نديرو فين هي ال calculatrice، نديرو ناقص، نديرو قوس ناقص 1 نقسموها على 3 ونديرو ناقص 2. هنا غادا تخرج لك العدد هو ناقص 7/3. هذا هو مثلا U 2 في هذا التمرين هذا لا طلبوها منا. Donc حنايا هذه في الوطني ما طلبوهاش منا، ولكن تقدروا زعما يقدروا يطلبوا لنا في وطني واحد اخر وغادي نلاحظوها. الا مشينا مثلا وطني هذا اللي هو 2013 غادي نلقاهم انهم راه طالبيننا منا. شنو غادي نديرو دابا؟ كيبان ليا نزيدو تمرين واحد اخر، غادي نزيدو نجي نديرو 2014 باش نرجعو لهاد 2013. يلا دابا نديرو 2014. قال لك احسب U 1، U 1. هذا هو التمرين اللي طالبين منا. دائما قلنا كنشدو هاد ال feutre نديرو هنايا على U 0 كتساوي 2. يلا نكليكيو على هنايا، وهنا كنكتبو U n زائد 1 تساوي 7 U n ناقص 6. هذه كما قلنا باش نفهموها، يعني دائما الحد اللي الحد انت اللي فيه كتشدو. مثلا دابا الحد اللي فيه انا مثلا الصف، مثلا الصف ديالي هو الصف الاول، كنشدو الصف اللي قبل منه هو هذا i n، تنضربو ب7. Donc انا في الصف الاول غادي يكون قبل مني هو الصف 0، donc هنا 7 fois i 0، ومن بعد تنقصو منها 6. يعني u 1 7 fois هنا i 0 راه هي هادي نفسها اللي هي 2 ناقص 6. هذه دائما انا تنصح بها ال calculatrice. 7 fois 2 moins 6 غتعطيك 8. هذه باش ما تغلطوش، ها هي 8. u 1 تساوي 8. نزيدو دابا نحسبو u 2. U 2 هنا، u 2 شنو قلنا؟ قلنا هي غادي نشدو 7 وغادي نضربوها في الحد اللي قبل منها اللي هو u 1، ومن بعد غادي نقصو منها ديك 6. 7 ها هي عندنا، u 1 هي اللي خرجت لينا هنايا، انا غادي نديرها بالخضر، 8. Donc غنديرو 8 ناقص 6. هادي عاوتاني باش ما نغلطوش، 7 في 8 في آلة حاسبة ناقص 6 راه هي 50. ها هي u 2 كتساوي 50. هانتوما دابا راه تبارك الله عليكم، الى لاحظتوا اننا راه ولينا كنضمنوا نقطة في الوطني، وقلنا ان شاء الله خاصنا نخرجوا على الاقل بثلاثة النقاط. حنا غادي نحاولوا ان شاء الله نوريوكم كيفاش نخرجوا بربعه النقاط كاملة ان شاء الله. Donc غادي ندوزو دابا ال partie الثانيه. في الامتحان ديال هذا الوطني غالبا تقدروا مثلا يعطيوكم واحد متتالية جديدة كيسميوها لك Vn. انتم هنا في السؤال هذا ها هي Vn تساوي u n شي حاجه. هنا الى مشينا الوطني هذا دائما تيقول لك متتالية جديدة Vn. الى مشينا الوطني ديال 2012 حتى هي ها هي السؤال الثاني Vn. الى مشينا الوطني ديال 2018 ها هي هنايا، بين ان نعتبر المتتالية u n، ها هي احسب Vn بدلالة، لا، اكتب هنايا، بلاتي، احسب V، لا، هاي u n بدلالة n. Donc هنايا ما عطاوش لينا، هنا قال لك ما عطاوش لينا هاد المتتالية هذه، donc ما طاحتش لينا. دابا غادي نمشيو للوطن هادو ديال 2023 باقي ما درناهمش. Donc هنايا باش تفهموا ال concept ديال متتاليه، اش كيقولوا لا، هاد المتتالية الهندسيه، دائما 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 في الاسئلة تيقول لك بين ان المتتالية هذه مثلا u n ولا Vn، حنا ديما توقعنا عندنا Vn، تيقول لك بينة هندسية وتيقول لك واساسها هو Q مثلا. هذا اساسها Q هو اللي قبيلة دوينا عليه قبيله، هو هذا، هو la raison، هو نسميوه حنايا Q هو هذا. هذا ديما تيقولوا لك هذا السؤال هذا. هنايا واحد القاعدة اللي خاصك تحفظها، هذه ديال المتتالية الهندسية اللي كنا دوينا عليها قبيله، راه هي هذه، كتبنا u n plus 1 هي u n fois عدد. دابا حنايا في التمارين الاغلبية تيقولوا Vn، غادي نكتبوا ليها Vn. قلنا Vn زائد 1 شنو هي؟ هي هذا قلنا العدد fois Vn، وهذا العدد هذا راه هو هاد Q، هذا هو الاساس. هي باش قلنا ديك الصندوقه ديال حطيتي 10 دراهم، الغد ليه قلتي غادي نضرب في جوج، نحط 20 درهم، موراها غادي نحط 40 درهم وانا غادي. Donc هنايا باش نخدموا هاد القضية هادي غادي نجيو حنا لهاد الامتحان هذا، هذا الامتحان هذا، ونحاولوا نخدموا به هذا الامتحان الوطني، نخدموها به في هذه الوطنيات باش نثبتوها. قال لك بين ان المتتالية Vn هندسية واساسها 1/3. دابا غادي نجيو هنايا. نكتبوا بعدا Vn. Vn هي Un زائد 3. Vn تساوي Un زائد 3. هنا شنو قالوا لنا؟ قال لك بين ان Vn هندسية اساسها 1/3. Donc تا ملي تتعطيك هاد السؤال بحال هكا، بين ان هادي ولا démontrer que مثلا Vn راه هي géométrique واساس هندسية واساسها 1/3. ديما كتجي انت هنايا في الوساخ ديالك كتحط العلاقة اللي قلنا عندنا Vn plus 1 كتعطيك هو داك العدد اللي هو الاساس 1/3 Vn. Donc هذا هو اللي مطلوب منا في التمرين هذا. Donc حنايا كيفاش غادي نوصلوا ليها؟ عندنا اول حاجة قال لك شدينا متتالية Vn كتساوي هاد المتتالية اللي كانت عندنا الاولى Un وزدنا عليها 3. حنا Un كنعرفوا بان عندنا Un زائد 1 شنو كتساوي لينا؟ الا رجعنا لفوق هي 1/3 Un ناقص 2. ها هي 1/3 Un ناقص 2. Donc هادي عندنا. Donc الا حطينا مثلا متتالية Vn زائد 1، هنا زدنا 1 حتى هنا نزيدو 1 تساوي Un زائد 1 زائد 3. هنايا الحد n زائد 1، هنا الحد n زائد 1. هادي غير هادي حطيناها باش نوصلو. احنا دابا الخطوة الاولى، دابا هادي l'étape الاولى باش نوصلوا ليها كتبنا Vn زائد 1. ها هي Vn زائد 1، ها l'étape الاولى هنايا. دابا l'étape الثانية شنو تنديرو؟ هاد Vn زائد 1 شنو تنديرو؟ غنشدو هاد Un هادي اللي هنايا غنعوضوها بالقيمة ديالها. يعني المرحلة الاولى نكتبو هادي اللي بغى يحفظها Vn زائد 1. المرحلة الثانية غادي نكتبو نعوضو Un زائد 1 بقيمتها في عنوان التمرين ولا في l'énoncé في التمرين اللي هي Un زائد 1 اللي هي 1/3 Un ناقص 2. Donc حنا باش ما نغلطوش شنو نديرو؟ انا غادي ندير لا قوس هادي، ها هي باش ما نغلطوش فدرت هادي هي Un. دابا حنا نحيدو هادي من هنايا، ها هي غادي نحيدو هاد Un plus 1 ونعوضوها بالقيمة ديال اللي هي هادي 1/3 Un ناقص 2. Voilà. Donc هنايا ونزيدو هنايا 3، هاد 3 هادي حطيناها، هادي حطيناها، وهادي حطيناها. دابا هادي المرحلة الثانية. دابا غادي نجيو للمرحلة الثالثة. المرحلة الثالثة دائما غادي نكتبو Vn زائد 1 راه هي، انا نصغرو شوية الكتبة، فين هي مشات؟ لا، نصغرو الكتبة هنايا، ها هي هنايا Vn زائد 1 حطيناها. هنا غادي نبداو نبسطو. انا نكتب هادي باللون الاخضر، هي 1 زائد 3 Un، نحيدو هاد القوس ونزيدو عليها 3. دابا باش تجيكم ساهلة، 3 ناقص 2 ولا ناقص 2 زائد 3، باش الواحد دائما ما يغلطش، آلة حاسبة، ناقص 2 زائد 3 هي 1. Donc هذه هي زائد 1. ونعاود نكتب 1/3 Un، ومن بعد عندك Vn زائد 1. اي احنا دابا قربنا ولا ما قربناش؟ ها هي 1/3 بدات تتبان لينا. غادي نجيو دابا للرياضيات، التبسيط اللي كنا دوينا عليها قبيلة نعاودها. عندك قبيلة كنا لقينا في هذاك التمرين ديال قبيلة 3/3 قلنا هي 1. نفس القضية هنايا، ها هي نديرو تساوي 3/3 هي 1. هادي راه في الاعدادي كنقولوا هنايا راه توحيد المقامات. دابا المقام هذا 3 هنايا كنضربو في 3، بحال كنديرو ها كنضربو في 3 وهنا كنضربو في 3، ها هي 3/3 هي 1. وكنعاودو نكتبو هادي 1 على 3 UN زائد هادي. في الرياضيات ديال الاعدادي ديال التوحيد، ملي كنديرو المقامات الموحده تنديرو قسمه، هاد ثلاثة مع هاد ثلاثة كنكتبوها مرة واحدة والبسط كنجمعوهم. donc هنايا البسط تكون عندك هي هنايا نكتبو، هنا نكتبو نفس الالوان باش يبقى عندنا، هي 1 UN زائد 3. voilà، donc هنايا صافي، هنا سالينا التمرين ديالنا. الا جيتو تشوفوا هنايا راه هادي راه كاملة بحال تنديرو لها بين قوسين على 3، هي 1 على 3، وموراها راه تنديرو هادي زائد 3، و1 UN راه هي UN. voilà، donc هنا غادي نكونو وصلنا لاش؟ فين هي؟ فين هي؟ هي VN هي UN زائد 3 اللي هي هادي هاي. donc غادي نديرو هنا 1 على 3 UN زائد 3 راه هي UN زائد 3 راه هي VN. donc هذا هو الحل ديال هاد التمرين هذا. يعني لقينا VN زائد 1. اذا نكتبو اذا VN متتالية هندسية أساسها هنا عندك هو 1 على 3. voilà، donc هنايا غادي نكونو خدمنا هاد القضيات. هنا باش نعاودوها، عندك VN قلنا كيقول لك بين انها هندسية واساسها مثلا اساسها 1 على 3. قلنا اول حاجة تنكتبو VN plus 1 اللي هي UN زائد 1 زائد 3، نكتبو VN plus 1. هاد UN plus 1 تنديروها بين قوسين، هادي غير باش ما نتلفوش كنديرو لها بين قوسين. وهاد UN plus 1 هي اللي كتكون عندنا في العنوان ديال الدرس ديالنا. ها هي، انا نديرها بالاحمر، نديرها، ها هي، نديروها بالاحمر، ها هي هادي. Donc هنا غادي نجيو لهادي، هي هادي، غنعوضها بالقيمة ديالها اللي في هذا. من بعد درنا VN زائد 1، هادي راه غير بسطنا الحساب، 1 على 3 UN ناقص 2 زائد 3. قلنا في الرياضيات دائما هاد الأرقام الآلة حاسبة، ناقص 2 زائد 3 هي 1، وهنايا هي 1 على 3 UN. من بعد ملي تيخرج لك هذا عندك وحده فيها المقام وحده ما فيهاش المقام، قلنا كنوحدوا المقامات. 1 قلنا راه هي 3 على 3، وفي الرياضيات باش كنبغيو نوحدوا المقامات تتكون عندك مثلا A، نعاودو نكتبوها، A على B مثلا زائد C. هنا شنو تنديرو في الرياضيات؟ تنديرو مثلا هادي راه بحال على 1، تديرو A في 1 اللي هي A زائد هنا عندك اش يقولوا ليها، فين هي هادي، C fois B على B. هذا نجيو نطبقوها تقريبا نفس القضية، 1 على 3 UN زائد قلنا هنا شنو عندنا زائد 1 شنو كتساوي؟ donc هاد UN هي A، ها هي زائد C و B. C قلنا هو 1 و B شنو قلنا هنايا؟ عندك B هو 3، يعني 1 في 3 هي 3، وغادي نقسمو على B اللي هو 3. Donc هادي الى الواحد بغى يدير في الرياضيات يطبق الرياضيات ديال توحيد المقامات. كنتمنى اننا نكونوا شرحنا. المتتالية الهندسية مزيان. غادي نزيدو exemple واحد اخر باش نثبتوها مزيان. هاد l'exemple هذا مثلا عندنا Vn، قاعد قال لك نضع ولا نعتبر Vn هي Un ناقص 2. هادي عطاوها لينا قبيله. شنو قلنا؟ قلنا هاد Un plus 1 هادي كنلونوها بالاحمر، وهاد U zéro كنلونوها بالصفر باش ما نتلفوش فيها. فالمراحل شنو قال لك؟ قال لك بين ان، انت واحد على جوج الف، بين ان Vn متتالية هندسية أساسها 1/2. هادي قلنا حنايا كنمشيو الوساخ ديالنا، غنكتبو مثلا الوساخ ديالنا نكتبو بالزرق. قلنا تنطبقو القاعدة ديالاش؟ عندك Vn plus 1 شنو كتساوي لك؟ كتساوي لك داك Q fois Vn، هذا الاساس fois هذا n plus 1 وهذا n. دابا حنا عندنا Vn plus 1 شنو هو هاد Q؟ هذا عطاونا هو 1/2، donc غتعطيك 1/2 Vn. دابا حنايا الحساب كامل اللي غادي نديرو هو اننا خاصنا نوصلو ان Vn plus 1 تساوي 1/2 Vn. اول حاجه ها هي Vn عندك علاقه ب Un بمتتاليه واحده اخرى. شديت انا Vn درت ليها زائد 1، غتعطينا هي Un زائد 1، هي هذه نفسها هنا بحال درت عوضت ب n ناقص زائد 1، n زائد 1 ناقص 2. Très bien. دابا نزيدو الثانية، قلنا الأولى كنعوضو هذا كنزيدو n plus 1، الثانية نعاودو نكتبو Vn زائد 1. في l'étape الثانية قلنا هادي تنديرو ليها بالأخضر هنايا في الوساخ ديالنا بين قوسين. غادي نشدو هنايا Un plus 1 هي 1 زائد Un على 2، موراها نديرو هادي نكتبوها بالازرق باش نحافظو على الالوان، ناقص 2. عاودو نكملو. دابا غادي نديرو Vn زائد 1 تساوي، دابا هنا بحال غنحيدو الاقواس، هي 1 زائد Un على 2 ناقص 2. دائما الآلة حاسبة. هنايا 1 ناقص 2 هي ناقص 1، هي donc هنا بحال تولي عندك 1 ناقص 2، نكتبوها حنا هنا تجينا ساهلة، هي ناقص 1، و Un على 2 راه هي هادي، نعاودو نكتبوها Un على 2، وهاد Vn plus 1 كان خصني نكتبها هي الأولى، راه هي Vn plus 1 تساوي Un على 2 ناقص 1. ودائما تذكروا أن راه Un على 2 هي راه بحال شديتي Un وضربتيها في 1/2، صافي. هادي ديال عقلوا عليها باش تجيكم في توحيد المقامات تجيكم ساهله، حيت بعض المرات كتبان لك على 2 وكتقدر تلف لك في الحساب، هي راه هي 1/2 هي نفسها. وقيلا ما عرفتش واش ذكرت بها قبيله ولا لا. Donc احنا دابا شوف فين وصلنا، وصلنا ل Vn زائد 1 اللي هي نعاودو نكتبوها Vn زائد 1. احنا دابا عندنا Un هنايا على 2 ناقص 1، نفس الطريقة، هادو هما دوك 30% اللي دونا عليهم قبيلة. دابا هنايا غادي ناخدو ندير لها لون اخر بالاحمر دائما. هاد ناقص 1 توحيد المقامات، توحيد المقامات اش قلنا؟ ناقص هنا نديرو نحيدو ناقص نديروها 1، 1 راه هي 2/2. ولا نطبقوا القاعدة اللي كنا قلنا قبيلة، هي Un على 2 ناقص 1 هي على 1. بلاتي نعاودو نديرو هنايا باش ما نخرجوش من الكتاب. هنايا انا نكتب هنايا Un على 2 ناقص 1. هي ناقص واحد على واحد. قلنا كنضربو هادي في هادي، ها هي u n ناقص هادي في هادي، ناقص اثنان على هادي كتبقى نفسها. Voilà، donc هنايا v n زائد واحد هي u n ناقص جوج على اثنان، وهذه هي اللي قلنا قبيله، قلنا الا كان الكسر كامل هنايا راه هي في واحد على جوج. Donc هادي نكتبو v n زائد واحد شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا واحد على اثنان بين قوسين u n ناقص اثنان. دابا نصغر شويه باش يبان لكم la logique اللي كاينه. وشنو هي عندنا حنا la logique ديالنا؟ شنو كتقول لك؟ كتقول لك ان راه v n، ها هي نعاودو نكتبوها هنا، هي u n ناقص اثنان، هي هذه اللي هي كانت عندنا في l'énoncé ديالنا في التمرين. ها هي u n ناقص اثنان، يعني تساوي نديرو واحد على اثنان v n. نكتب لهم هنا اذا v n متتالية هندسية أساسها واحد على جوج. دابا أنت تقدر هاد الجملة ديال إذا متتالية هندسية أساسها، اكتب غير هادي بحيث تحيد تبين أن، وكدير إذا v n متتالية هندسية أساسها واحد على اثنان. واللي تيديروها بالفرونسي غادي يكتب montrer que، غادي يحيد هاد montrer que، غادي يكتب donc v n est une suite géométrique de raison. هنا هي واحد، راه واحد على جوج هنا، راه حيت ديك الكتبة الفرنسي والعربية كانت تخربقات لينا. Donc هنا غادي نكونوا الحمد لله غادي نكونوا تقريبا غادي نكونوا خدمنا هذا سؤال راه فيه تقريبا نقطة، هي نقطة، حيت لا قلنا هذا واحد هذا جوج، donc حنا خدمنا دابا جوج النقاط. Donc باقي لينا سؤال 3 v n بدلالة n، ومن بعد نحسبوا النهايات ديالنا. Donc باش ندير خلاصة لحد الآن لهذا الشيء اللي تحدثنا عليه دابا، كتبنا v n plus 1، عوضنا u n ب v n، كتبنا v n plus 1، عوضنا u n plus 1 بالقيمة ديالها، جمعنا الأرقام بوحدها وعملنا بالعدد اللي عطاوك في السؤال اللي هو هاد واحد على جوج مثلا هنا، ولا في السؤال الآخر كان عندك واحد على ثلاثة، وداكشي اللي كيبقى الوسط ديال القوس راه هو هذا، هذا هو القوس اللي كنا كتبنا قبيل، ها هو راه هو هذا تقريبا، ها هو. Donc هادشي اللي بقى هنا وسط القوس ملي عملنا راه هو اللي هو هذا وسط القوس، يعني u n plus moins deux راه هو v n. Donc وحطيناها تماك وقلنا راه انها متتالية هندسية. دابا السؤال اللي موراه ديما تيطلبوه منك، تيقولوا لك بين ان، انا نكبرها شويه هنايا، نزوميو شويه هنا، تيقول لك بين ان اكتب v n بدلالة n. ومن بعد السؤال اللي موراها تيقول لك استنتج u n بدلالة n. دابا اول حاجه اللي غادي ندويو عليها، نرجعو هنايا للدرس، اول حاجه اللي غادي نتكلموا عليها donc شنو هي، شنو كتعني لينا بدلالة، ماذا تعني بدلالة n؟ هنا كتعني بغينا واحد العلاقة ولا واحد الصيغة اللي فيها الحرف n بوحدو في الجهة اليمنية. دابا حنا كنا كنقولوا v n plus 1 هي مثلا q v n، ولا تنقولوا مثلا ال exemple هي u n plus 1 تساوي 3 مثلا زائد u n. Donc ديما الحد الثاني مع الحد اللي قبل منه، ديما هاد العلاقه. دابا حنايا ماذا تعني بدلاله n؟ ما بقيناش، انا ما بقيتش بغيت نعرف الحد اللي قبل مني باش نعرف راسي انا شحال كنسوى. انا بغيت واحد العلاقه اللي تقول لي direct نحسب مثلا u ديال 100. دابا normalement u ديال 100 شنو خاصني ندير؟ خاصها تكون عندي u ديال 99. ولا بغيت نحسب U ديال 99 راه تتساوي مثلا زائد 3. Donc غادي نديرو U ديال 98 ونزيدو عليها 3، و U ديال 98 راه كتساوي U ديال 97 نزيدو عليها 3. ونجيو عاوتاني U ديال 97 الا بغيت نعرفها خصها déjà تكون عندي U ديال 96 زائد 3، ونبقى غادي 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 تنوصل U ديال 1 اللي هي U ديال 0 زائد 3. Donc انا باش نوصل U ديال 100 خصني يكون عندي نحسب من U 0، U 1 و U 2 و U 3 و U 4 و U 5 و U 6 و U 7 و 8 و 9 تا نوصل ل 100. Donc هاد التمرين هذا تيطلبوا منا دائما اكتب هذه بدلالة هذه، كتعني هذا الحساب كامل. هاد مثلا هاد العظم لا نبقاو نغزو فيه ونبقاو واحلين فيه. مثلا هذه راه خاصك تقريبا واحد 3 السوايع وانت غير كتحسب دقه دقه وباش ما تغلطش. هنايا غادي ديرها بواحد القاعدة سهله. السؤال شنو كتقول لك؟ فين ما تكون عندنا متتاليه، هانتوما عقلوا عليها، متتالية هندسيه، هادي باش نكتبوا هادي بدلالة هادي كتجي directe. انا نكتبها لكم هنايا بشي لون نبقاو عاقلين عليها، نديرو الليموني، تنديرو كتجي directe. مادام Vn مثلا لقيناها هندسيه، تدير Vn شنو كتساوي لك؟ يلا هنا كذلك هي V0، هذاك الحد الاول ديالها، وغادي نضربوه في هذاك الاساس q في n، هذه à la puissance n ولا اس n. Donc مثلا قلنا استسمح، راه كنت حبست الفيديو هنايا. استسمح، كنت حبست الفيديو هنايا. Donc نرجعو، يعني لقينا هذه هي la forme ديال Vn كتساوي V0 في الاساس اس n. اجي نديرو حنايا exemple باش نفهمو. هذه درنا ليها هنايا غير ال zoom باش تجينا ساهله. غادي ناخدو هاد المتتالية Vn، لقيناها بانها راه متتالية هندسيه، وعندنا الاساس ديالها q، كنا لقيناها هي هادي 1/2، وعندنا Vn هي Un ناقص 2. Donc هنا غادي نحسبو، عندنا حاجة وحدة، عندنا q، وفي العلاقة اللي كنا شفنا، يلا شفنا دابا، عندنا Vn كتساوي V0 في q اس n. Donc حنا q عندنا، خاصنا غير هاد ال V0 هو اللي خاصنا. Donc هنا غادي نديرو، هنا نعوضو بال zéro، وهنا غادي نعوضو حتى هي بال zéro، تولي عندك V0 تساوي U0 ناقص 2. هادي كما كنا قلنا قبل، U0 ديما كنلونو هادي بالصفر باش ما نساوش عليها. من بعد تنعوضو U0 هي 3 ناقص 2، هادي V0، يعني V0 تساوي 1، يعني V0 1. هي donc Vn تساوي 1 fois و q اللي هو الأساس هو 1/2، أس n نديرو دائما 1/2 أس n. Donc Vn تساوي 1/2 أس n. هي حنا دابا درناها. هادي هي écrire Vn en fonction ديال n. الاخوان، بغيتكم تركزوا في هذه القضية مزيان. في التمارين كما كنت شرحت في الاول، ديما تنبداو، الا لاحظتوا في التمرين، في هاد التمارين هادو كاملين، انا راه غادي نديرو مثلا ناخذوا هاد اللون هذا الخضر، ديما تنبداو هنايا ب Un، كنحسبوا الحد الاول U1 ومثلا U2، من بعد كيعطيوك واحد Vn، من بعد تيقول لك بين انها هندسية، من بعد ملي كتبين هندسية تيقول لك دير Vn بدلالة n، هي اللي ديما تنديرو هي V0 في q اس n. Donc ملي كنوصلو هنا شنو الهدف؟ الهدف ديالنا هو من بعد نحسبو Un بدلالة n. هذا هو الهدف، هو نحسبوا UN بدلالة n، باش من بعد ان شاء الله غادي نشرح لكم ملي كنوصلوا ل UN بدلالة n علاش غادي نحتاجوها. هي راه هي النهاية في الاخر، ولكن نشرحوها حتى هي بشويه. باش نديروا الحساب ديالنا بكل سهولة ديال UN VN بدلالة n، وصلنا ليها. UN بدلالة n هي هادي. حنا عندنا VN كتساوي UN ناقص 2. هاي هي هادي راه كنا وقيلا لوناها قبيلة، وقيلا بالوردي هادي. هاي نديرو هنا، voilà، هي هادي. donc هنايا شنو تنديرو؟ غناخدو حنايا هاد اللون هذا اللي هو VN. donc هنا شنو تنديرو؟ هادي غير باش الواحد يفهم كيفاش نجبدو UN. دابا هي في الرياضيات شنو كنديرو؟ راه تنشدو هاد الجوج هادي ناقص 2 هادي كاملة، وتنحولوها هنا كتولي عندك هي زائد 2، يعني VN زائد 2 تساوي UN. هادي اللي كيفهم في ال maths ولا اللي قاري ال maths في الاعدادي راه كتجي ساهله. دابا اللي ما قاريش ال maths في الاعدادي مزيان، حنا غادي نبسطوها. دابا هذا تساوي راه ميزان، هذا ميزان، ها انتم هذا ميزان. عندك هاد الكفة فيها VN، وعندك هاد الكفة فيها هنا UN ناقص، بلاتي، ناقص 2، هادي فيها UN وناقص 2. دابا الفكرة ديالنا حنايا بغينا نجبدو UN، نعزلوها بوحدها، باش نعوضو VN بهادي اللي قبل منا. دابا حنا déjà عندنا هادي راه هي هادي، بقات لينا هنايا نعزلو هاد UN بوحدها. هادي باش نعزلو بوحدها تخيلنا على شكل ميزان. donc هنا شنو غادي نديرو؟ هنا عندنا ناقص 2، الا بغينا نحيدو مثلا ناقص 2 كيلو ولا ناقص مثلا ناقص 2 تفاحات ولا هادي، واخا في الميزان ما كنقولو سالب. شنو تنديرو؟ عندك ناقص 2 كيلو، تنقولو هنايا راه هي بحال VN كتساوي UN ناقص منها، تنقص منها 2 كيلو. donc غادي نزيدو 2 كيلو هنايا، وانا زدنا على اليمين في الميزان 2 كيلو. donc هذا الخضار غادي يزيد 2 كيلو هنايا، ها هي زائد 2. هنا عندك ناقص 2 كيلو زائد 2 كيلو راه هي 2 ناقص 2 كتساوي 0. donc هادي غادي تمشي، donc كتولي عندنا UN كتساوي هنا VN زائد 2. دابا السؤال كاين اللي كيقول لك هي مزيان، ها VN زائد 2 تتساوي UN. انا راه بغيت نبسط بدرجة كبيرة، حيت كاين اللي هادشي ما تيبانش ليه بديهي، وكاين اللي كيبان ليه بديهي. حنا غير دابا غير كنبسطوا ال maximum possible باش نقدروا نجاوبوا على الاسئلة ديال جميع الناس اللي ممكن يكونوا كيتفرجوا في هذا الفيديو. دابا تخيل الخضار كاين من هنا وانا كاين من هنا، donc انا في اليسار ديالي كتبان ليا VN زائد 2، وفي اليمين ديالي كتبان ليا هاد UN هادي. الخضار هو العكس ديالي، هو راه في اليمين ديالو كتبان ليه VN زائد 2، وفي اليسار ديالو راه كتبان ليه هاد UN هادي اللي كاين هنا، وحنا عندنا متساويين. donc نقدروا مثلا هاد UN نديروها هي اللي على اليسار، بحال كتساوي UN هي VN زائد 2. voilà. حنا دابا في التتمة ديال هاد التمرين نخليو هنا نفس اللون، واخا ما عرفتش كتبنا بهاد ال rose. UN هاد VN هادي هاي نديرو لها بين قوسين، غنديرو بين قوسين غنحطو هاد الجوج. شنو قلنا؟ قلنا VN كنعوضوها بالقيمة ديالها، راه هي 1 على 2، هاي الكل أس n. voilà. donc غادي تولي عندنا UN هي 1 على 2 الكل أس n زائد 2. احنا دابا وصلنا لهادي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوها مزيان. شنو باقي دابا؟ ندوزو دابا l'étape اللي موراها. l'étape اللي موراها غادي نجيو غادي نطلعو للدرس. Voilà, donc حنا وصلنا l'étape اللي مورا، خصنا نشرحو دابا limites، النهايات. يا بسم الله، انا نديرو هنايا، نكتبوها بالعنوان بالاحمر. هذا هو السؤال الاخير، هذه راه فيه نقطة. النهايات، les limites. باش نفهموا les limites غادي نعطي جوج امثله. غنعطي مثال ساهل في الحياة اليوميه، وغادي نعطيكم مثال بال calculatrice باش تفهموا حتى الحساب كيفاش كيدار. تخيلوا عندنا تفاحه، نقولوا تخيلوا عندنا ناخذوا حرشه، ها هي هذه حرشه. هاد الحرشه هادي شديناها وحنا نقسموها على جوج، donc هذا هو النص ديال الحرشه. هاد النص ديال الحرشه قسمناه عاوتاني على جوج، نعاودو نقسموه على جوج عاوتاني هنايا. Donc هذا قسمناه على جوج غادي يولي عندنا هنا، هذا اللي بقى هنايا غادي نقسموه تا هو على جوج، غيبقى عندنا هذا اللي هنا، هذا اللي هنا نقسموه تا هو على جوج. وبقينا بقينا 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 غاديين تنقسمو نقسمو نقسمو نقسمو، نقولوا 1000 مرة ولا 2000 مرة ولا 3000 مرة. هذاك شوية ديال الحرشة راه غادي يبقى غادي يولي عندك بحال دابا مثلا كانت عندنا حرشة فيها كيلو، هنا تولي عندك 500 غرام، هنا نقسمو على جوج عطاك 250 غرام، هنا نقسمو على جوج هي 125 غرام، هنا غادي نقسمو على جوج تعطيك واحد شحال 125، نقسمو على جوج داكشي شحال 125 على جوج غتعطيك 62.5 غرام. الا جينا عاوتاني قسمناها على جوج غتعطيك هنا نقولوا 31 غرام، غادي نقسموها عاوتاني على جوج غتعطيك 15 غرام، غادي نعاودو نقسموها على جوج غتعطيك هي 7.5 غرام، غادي نعاودو نقسموها على جوج غتعطيك هنا 3.9 غرام، غادي نعاودو نقسموها على جوج غتعطيك هنايا 1.95 غرام. ولا بقيت نقسم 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 على جوج، انا دابا تنديرها في calculatrice هنايا راه غادي نوصل الاعداد تولي لك 0.000 مثلا 1 2 3 5، يعني العدد صغير. وهذا العدد عاوتاني الا قسمناه على جوج يبقى غادي غادي كيصغار حتى غادي يولي هو تقريبا غنقولوا راه تيمشي لل zéro ولا تساوي بحال هكا، هي بحال تنقولوا هنايا تقريبا، ها هي تقريبا راه هي ال zéro. دابا نرجعوا للتمرين ديالنا باش نحاولوا نخرجوا التمرين ديالنا هذا نكملوا عليه. عندنا u n هي 1/2 أس n زائد 2. في السؤال طالبين لينا احسب la limite. هذا هو السؤال ديال التمرين ديالنا. Donc شنو غادي نديرو؟ هادي غير بحال غير تحفظوها كيفاش تكتب، غادي تجي غادي تكتب هادي راه هي راه هذيك l'énoncé كتعاود تكتبو، هذاك l'énoncé اللي مكتوب دير n كتمشي زائد ما لا نهايه وكتحط ديالاش ديال u n تساوي، نعاودو نكتبو هادي la limite ديال n تمشي لما نعاود هادي عاود كتبتها، هاد u n هادي ديما نعوضوها بالقيمه ديالها هي 1/2 أس n زائد 2. Donc هادي 2 راه باينه، غتبقى لينا هادي نحسبو بحال نحسبو la limite ديال هادي. حنا قبيله راه هاد المثال اللي كنت كنعطيكم هنايا شدينا بدينا تنقسمو على جوج، يعني بحال شدينا 1/2 ودرنا 1/2 أس 2، هي هادي دابا هي 1/2، هادي 1/2 أس 2، هادي 1/2 أس 3، وبقينا غاديين هادي حتى 1/2 أس n اللي خرجت لينا راه تساوي 0. يعني الا جينا كتبناها رياضيا بحال غادي نكتبو la limite. باش n كتمشي لينا زائد ما لا نهاية، بحد n غادا كتكبر، ديال 1/2 أس n راه كتساوي 0. إلا رجعنا للتمرين ديالنا غادي تكتب بما أن la limite n زائد ما لا نهاية ديال 1/2 أس n تساوي 0. هادي بما أن غنحطو هادي بحال هكا، غنقولو علاش حنا دابا بما أن، لأن دابا حنا حطيناها، دابا حنا شرحناها رياضيا، بقينا كنقسمو في الحرشه، بقينا نقسمو حتى ما شاط لينا والو. هادي دابا انت رياضيا شنو كتقول، شنو كدير رياضيا، شنو كتعني؟ عندك 1/2 هي شناهي؟ 1/2 صغر من 1، و1/2 هي راه كبر من -1. دابا هادي أصغر وهادي 1 - 1 صغر، دابا محصورة بيناتهم. فإن دابا غادي نجيو هنايا غادي نكتبو فإن limite ديال n كتمشي لما لا نهاية ديال u n اش كتساوي لك؟ هادي ال limite ديالها، هادي ال limite ديال هادي هو 0 زائد 2. donc غادي نكتبو تساوي، انا نديرو هاد اللون هذا باش يبقى عندنا نفس الالوان، هو 0 زائد 2، هادي راه تساوي 2. احنا ضمننا غادي نقولو 4 نقاط في الامتحان الوطني. دابا الا بغينا نزيدو مثلا مثال واحد اخر، نشوفو هادي ديال 2012. فين هي؟ انا نصغرو هادي شويه ديال 2012. هذا نهبطو التمرين تحت باش يبقى عندنا. Donc حنايا قبيله قال لك هنا اكتب Vn متتاليه هندسيه اساسها، كنا وصلنا لهادي. دابا قال لك اكتب Vn بدلاله n، قلنا في ان الا كانت متتاليه هندسيه كنديرو Vn هي V0 fois q اس n. ها Vn V0 غنقلبوا على V0 غادي نجبدوها من هنا، هي او q ديالنا راه هو اللي حسبناه، راه هو la raison 1/3. Donc حنا غادي نحطو بعدا هاد 1/3 عندنا déjà اس n، وهنايا V0 تنكتبوه. دابا اللي نحسب V0 غديرو لدينا V0 تساوي U0 زائد 3. هادي راه شدينا غير هنا، عوضنا هنا بال zéro وهنا بال zéro، هاديك n تساوي 0 n كتساوي 0. Donc V0 تساوي U0 شناهي؟ هادي اللي كنا لوناها الا بقيت عاقل بالصفر، ها هي نكتبها حتى هنايا بالصفر. هنا عندنا 3 وغادي نديرو 3 الاخرى، donc تساوي 6. Donc ها هي V0 تساوي 6. من بعد المرحلة الأخيرة كما شفنا قبيلة غادي نديرو Vn، ها هي Vn هاد القاعدة هادي اللي هي هادي اللي هنايا تساوي V0، هنا V0 نعوضوها دابا بالقيمة ديالها اللي هي 6 fois 1/3 أس n. حنا كتبنا دابا Vn بدلالة n، هذا هو السؤال دابا اللي جاوبنا عليه. موراها كما شرحت لكم القضية ديال الميزان، غنعاودو نديرو الميزان. عندك Vn، هذا هو السؤال اللي موراه، هو ديال موراها استنتج en déduire. عندنا Vn كتساوي Un زائد 3، هنا كتساوي هنا Vn، هنا إلا نقصنا 3. راه تساوي UN ناقص هنا زائد 3 ناقص 3. هاكا هادي حطيناها نقصنا 3، 3 كتمشي مع 3، UN كتساوي VN ناقص 3، وهذه يعني تساوي عندنا UN كتساوي VN ناقص 3. حنا كتبنا UN بدلالة n. دابا تبقى لينا المرحلة الأخيرة، عندنا VN، ها هي VN اللي هي هادي. Donc غادي نشدو هادي نعوضوها بالقيمة ديالها. ها نتوما انا ندير ليها تساوي UN ديما القوس باش ما تغلطوش ناقص 3. انا هادي دابا اللي ما بين القوس غنديرها هنايا، نشوفو نكتبها بالاصفر، هي 6، هادي حطيتها هنا 6 fois 1/3 أس n، ها هي 6 fois 1/3 أس n ناقص 3. هذا التمرين ديالنا. حنا دابا خرجنا UN بدلالة n. موراها السؤال الاخر دابا اللي يلاه كنا خدمنا عليه قبيله، اللي كنا جينا على قبلو باش نخدمو هاد التمرين، قال لك حدد la limite ديال la suite. غنكتبو السؤال الاخر اللي هو 3 هنايا، غنديرو la limite n ملي كتمشي زائد ما لا نهاية ديال UN تساوي ال limite ديال n كتمشي لزائد ما لا نهاية UN، نعوضوها كاملة، ها هي UN نعوضوها بالقيمة ديالها اللي هي 6 fois 1/3 أس n ناقص 3. غادي نكتبو هنايا لدينا ال limite ديال 1/3 أس n، هنا n كتمشي لزائد، هادي تساوي 0. هادي بحال شدينا ديك الحرشه بقينا نقسمو على 3 المرات، 3 المرات، بقينا نقسمو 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 حتى ولات zéro. هنايا باش تاخد النقطة ديالي كنكتبو لأن هاد 1/3 غتقول لي راه ما بين 1 وناقص 1. هادي الخوت بلا ما ندخل في الديتاي معاكم غنبرزطكم، هادي كتبها غير كتب هادي، بما ان 1/3 راه ما بين 1 وناقص 1، راه هادي هو الجواب. هادي الا كان السؤال فيه نقطة نص نقطة غير في هاد المربع هذا، هادي كتساوي 0. يعني نكتبو يعني limite ديال n ملي كتمشي زائد ما لا نهاية ديال 6 fois هاد 3 أس n تا هو يساوي 0، لأن 0 هذا 0 في 6 كيساوي 0. هنا شنو غادي يوقع لينا هنايا؟ هذا كامل يساوي 0، غتبقى لينا ناقص 3. Voilà، يعني غادي نعاودو نكتبوه limite، هذا نصغر لكم باش غادي ما تبان لكم، راه تنحاول نكتب كبير. هانتوما ال limite ديال n كتمشي لما لا نهاية ديالاش ديال UN تساوي ناقص 3. Voilà، هانتوما الاخوان راكم دابا ضمنتو 4 النقاط. اخر حاجه اللي غادي ندير دابا قبل ما نحبسوا هاد الحصه هادي، غادي نجيب الامتحان الوطني ديال 2023 وغادي نخدموه، نقسم الصفحه على جوج، غنخدمو وحده بالعربيه وغادي نخدمو الاخرى بالفرنسي، كيفاش انك كتكتب في الورقه. Donc هذا يلا هي بسم الله نبداو بالتمرين ديالنا اللي هو عباره على امتحان وطني ديال سنه 2023. غادي نبداو بالسؤال الاول. هانتوما UN plus 1 تساوي 4 زائد 3 UN و U 0 كتساوي ناقص 1. وكيفاش كنخدمو؟ دائما كنشدو هادي تنديروها بالصفر، وهادي قبيله كنا درناها بال rose باش ما نساوش عليها ديال VN، هادي باش ما نساوش عليها. السؤال الاول طلبوا منا نحسبوا U1. غنكتبو اولا، هانتوما الجواب لدينا، غنكتبو بعدا العنوان: حساب I1. غنديرو لدينا UN زائد 1، هذه اللي عندنا في التمرين هي 4 زائد 3 UN. Donc هذه كتبناها. L'étape الثانية غادي نكتبو نعوض. باش غادي نعوضو باش نوصلو ل U1 غادي نعوضو ب n تساوي 0. N شنو تولي عندك؟ U0 زائد 1 تساوي 4 زائد 3 U0. هنايا نكتبو عاوتاني U1 تساوي 4 زائد 3، وعندنا U0 اللي درناها بصفر هي ناقص 1 في ناقص، هادي راه نديرها بصفر في هادي، حيت 3 U0 هي بحال هي راه في ناقص 1. هادي باش ما تغلطوش، دائما تنقولها باش ما تغلطوش. آلة حاسبة 4 زائد 3 في بين قوسين ناقص 1، غتخرج لينا هنايا U1 تساوي 1، ونديرو هنا. إذن هي التأطير ديالها. هي دابا هادي حنا راه كتبنا بشوية دقه دقه، تكون خدات منا واحد 2 دقائق. هي هنايا نقطة في 2 دقائق. دابا غادي نكتبوها، نديروها بالفرونسي، نديروها بالفرونسي كيبان لي، نديروها حتى هي بالفرونسي ونبقاو غاديين دقه دقه معاها باش من نهزو هنايا. واحد غنكتبو calcul de U1. هادشي اللي كتبناه هنا هو نفسه، لدينا راه هي on a U1 زائد 1 تساوي 4 3 UN. هادي راه خديناها من l'énoncé ديالنا، هادي تا هي راه نفس القضية، هادي نلونوها بالصفر وهادي نلونوها، هذا عندنا ال rose هنايا لوناها بال rose باش ما نساوش عليها. هاديك الاخرى اللي نعوض n بصفر، هنا كنكتبو بالفرونسي من بحال من اجلي pour n تساوي 0. شنو غديرو؟ نديرو U0 زائد 1، عوضنا n هنا ب zéro تساوي 4 زائد 3 U0. Donc نفس القضية U1 4 زائد 3 في هنا U0 راه هي هي U0 كما قبيلة راه هي ناقص 1. هي دابا راه تنعاود نفس الحاجة، ماشي مشكل. المهم تثبتوا المعلومة، يعني U1 هادي calculatrice غتخرج لك 1. هنايا شنو كتزيد عليها؟ كدير لها هذيك اللعبة ديال donc، هي اذا هي donc. Donc ها هي سؤال ساهل ماهل. دابا نجيو للتمرين ولا السؤال الثاني: لتكن المتتالية العددية Vn كتساوي Un زائد 2. قال لك غادي نبينو ان Vn متتالية هندسية واساسها 3. حنا ديما في الماء هذه الوساخ. دابا هادشي اللي نكتب هنا، هادشي اللي نكتب دابا في هاد ال partie هادي نقولو واسع. فيما تيقول لك هندسية تدير Vn plus 1 كتساوي q fois Vn، كتحطها هادي كتحطها. وكتحط ثانية كدير Vn كتساوي V0 fois Q اس n. هاد جوج كتحطهم. من بعد كنشوفو باش غادي نخدمو. في المرحلة الاولى تنخدمو هادي Q Vn، كنشوفو ديك الساعة باش غادي نخدمو. نحطو ال calculatrice هنايا. دابا غادي نمشيو نشرحو دابا عاوتاني هادشي دابا واسخ، انا نديرو نبقاو كاتبينها بالازرق الواسخ. donc الواسخ شنو تنديرو؟ شنو مطلوب منا في التمرين ديالنا؟ بين انها هندسيه. donc الخطوة الاولى شنو تنديرو؟ حنا كيكون عندنا Vn تنزيدو واحد اللي تعطينا هنايا بحال غنكتبو Vn plus 1. من بعد قلنا غادي نحسبو الارقام هادي باش كنبداو نبسطو فيهم. من بعد حنايا قال لك الاساس 3، يعني هنا 3، يعني بحال درنا Vn plus 1 راه هي 3 Vn، و Vn هي V0 في 3 أس n. donc هنا كنحسبو بالارقام وهنا كنعملو بهاد Q اللي هو 3، نعملو ب3 وهنايا ونحلو القوس. هذا راه ملخص ديال داكشي كامل اللي دوينا عليه. من بعد راه كنحسبوا الارقام ديالنا. يلا دابا نجيو لهنايا نكتبوا الطريقة ديالنا كيفاش غادي نجاوب. عندنا جوج الف لنبين ان Vn تنديرو بين قوسين هندسية وأساسها 3. طلبوا منا قالك بين أن. هنا ديما نبداو بداكشي اللي عطاونا. لدينا شنو عطاونا؟ Vn تساوي Un زائد 2. هادي هي اللي كنا لوناها ب هذا بال rose. قلنا في l'étape اللي موراها كنزيدو واحد، يعني هنا تنديرو Vn. انا هنايا نديروها باش تبان ليكم. هنايا نكتبو هنا n ونزيدو واحد تساوي Un ونزيدو وحيد حداد n زائد كبيرة هنايا 2. donc هادي هي الخطوة الثانية. الثالثة قلنا شنو كنديرو؟ كنعوضو بعدا في هاد Un plus 1 بالقيمة ديالها. هادي ضروري نعوضو Un، راه هنا نحسبو الارقام. donc هنا نزيدو l'étape ديالنا اللي هنايا، نعوضو Un plus 1 بقيمتها. دابا Un plus 1 انا غادي ندير ليها بين قوسين بالاحمر. هانتوما هادي الاحمر راه ما تستعملوش، وتا هاد الالوان هادو ما تستعملوهمش. دابا انا تنشرح فيهم غير باش تثبتوا التمرين مزيان، اما هما كتبوا كلشي بكحل. غادي نجيو هنا غنعاودو نكتبو Vn زائد 1 تساوي، انا حليت القوس اني كتبت هاد زائد 2 ديالنا. دابا Un زائد 1 راه هي اللي معطيناها في الاول، هي 4 زائد 3 Un، 4 زائد 3 Un. قلنا الخطوة اللي من مورا هادي نعوضو هي نحسبو الأرقام. نحطو بعدا هاد Vn زائد 1. هنا شنو عندنا؟ عندنا الأرقام ديالنا شنو عندك؟ 4 والجوج، 4 زائد 2 هي 6 زائد 3 Un. donc هذا هو تقريبا 90% ديال الحل. donc شنو بقى لينا في الاخر؟ غادي نطلعو هنايا، قلنا نعملو ب3 اللي هو الاساس. غادي نجيو هنايا 6، شنو هي 6؟ في الاصل 6 راه هي 3 في 2، هادي عوضنا 6 هي 3 في 2، وغادي نزيدو هاد 3 Un. نعاودو نكتبو هنا v n زائد واحد، n زائد واحد. من بعد غادي نشدو هنا 3 كنعملو بها 3 عامل 2 زائد u n. Voilà، ها v n plus un، ها 3 وجوج زائد u n. راه شناهي؟ فينا هي جوج؟ هنايا، ماشي هادي جوج، جوج زائد u n هي v n. Donc هنايا v n. اذا هادي الا بغيتو تأطروا عليها. اذا ماذا؟ المتتالية v n هندسية وأساسها q تتساوي 3. هادي دابا راه نفس القضية، راه غادي نكتبو هنايا في ديال جوج واحد هنايا deux un، نفس القضية الأخرى اللي نبين. هادي كنكتبو montrons que هادي v n est géométrique de raison 3. هذه الاساس ديال، وهنا لدينا راه هي on a. من بعد كتبوا هادشي كامل، v n كتساوي u n زائد جوج، ونبقاو نكتبو في هاد القضية كاملة حتى غادي نوصلو ل v n plus un كتساوي 3 v n. تنأطرو هاد العلاقة هادي، غادي نزيدوها donc حتى هي، وهنا تدير بحال حتى الا بغيتو تعاودو donc هنايا ولا تكتبو conclusion la suite v n. مالا راه هي هادي نفسها، montrons هادي هنا كتكتب la suite est géométrique. De raison اللي هو هاد العدد ديالنا هذا 3. كحنايا دابا درنا نقطة، غادي نجيو دابا السؤال اللي موراه هو استنتج u n كتساوي 3 أس n ناقص جوج. هنايا جوج باء، المعلومة اللي خاصكم هنايا تردوا لها البال هو أننا في قبيلة في التمارين قبل ملي كنا كنبينوها هندسية تنديرو v n بدلالة n، وبعض المرات تيقول لك هما استنتج u n بدلالة n. هنايا قالوا لك direct استنتج، انتم على شتوها راه من هندسية قال لك استنتج. Donc انت اللي خاصك تخدم هاد المرحلة هادي. يعني شنو غادي نبداو؟ غادي نبداو نفسها v n بدلالة n. كي غادي نديرو ليها؟ غادي نديرو v n، يلا هادي نفسها نعاودو نكتبو بالعربية نقسمو عليه باش نحافظو على التمرين ديالنا، على الروح ديال التمرين. لدينا هنا عندك v n شنو هي؟ راه هي قلنا هندسية والأساس ديالها تساوي هنا v zéro fois q أس n. v zéro مازال ما عندناش، هو اللي غادي نحسبوه مع هذيك الغوزية، و q أس n غنديرو v zéro q هو 3 أس n، ونديرو عاوتاني و بما أن v n شنو عندنا العلاقة ديال v n؟ هادي اللي قلنا قبيل هي u n زائد جوج. هنا عاوتاني نعوض n تساوي 0. V0 تتساوي U0 زائد 2. U0 راه كنا شفناها قبيله، نعاودو نديرو هنايا. عندك U0 راه تساوي -1. ها هي، نكتبو هنايا، نكتبو هنا -1 زائد 2، هادي هي V0. V0 2 - 1 راه هي 1. باش ما تغلطوش دائما الحالة آلة حاسبة، -1 زائد 2. Donc حنا وصلنا ل V0، هنا نعوضوها ب1، يعني Vn تساوي V0 راه هي 1، يعني تساوي 3 أس n. ودابا شنو اللي بقى لينا؟ غادي نرجعو عاوتاني هاد العلاقة هادي ديال Vn كدا اللي كنا قلنا قبيله، الميزان 2 اللي عندنا هنايا غادي نصيفطوها للجهة الاخرى. Donc غتولي عندك Vn ناقص 2 تساوي Un. هادي بحال عاوتاني Un درنا على اليسار والاخرى اليمين. Vn ناقص 2، هنا Un Vn شنو قلنا هنا؟ هي 3 أس n ناقص 2. Voilà، غادي نكتبو عاوتاني لدينا، وهنايا دايرة فائدا. إذا Vn كتساوي هذا، فإن نشوفو واش وصلنا ليها ولا لا، واش هي ولا نفسها. هي 3 أس n ناقص 2. Donc حنا ضمننا النقطة 2 3. دابا غادي نجيو النقطة الرابعة ديالنا الأخيرة. Donc غادي نعاودو عاوتاني، إلا بغينا نديرو هنايا بالفرونسي نكتبوها بالزربة. دابا قبيلة نقزنا الفرونسي، دابا نكتبوها مزيان. غنديرو 2 B، هنايا الاستنتاج déduction de Un. اول حاجه نبداو بها، حطينا العلاقه هنايا، ولا نبداو حنا باول حاجه هي نحسبوا هاد ال V0، نحيدو علينا هو الاول. V0 تساوي U0 زائد 2. U0 راه هي اللي ملونه بالصفر، هي -1 زائد 2. Donc V0 تساوي 1. Donc بما ان الاخرى قلنا هندسيه، donc Vn تساوي V0 fois q أس n، تساوي V0 هي 1، ها هي، q هي 3 أس n، هذه هي نفسها حيت ضربناها في 1. Donc هاهي، ها l'étape الاولى حنا وصلنا ليها. دابا غادي نكتبوا العلاقه ديالنا ديال هادي اللي كنا حاطينها قبيله، نفسها راه هي هنا. Vn كتساوي Un زائد 2. هادي نقدروا نكتبوا هنايا on déplace، هادي بحال كنحولو زائد 2، غنديبلاسيوها من هنا لهنا. هنا نديرو devient، ستصبح -2. Donc هنايا غتولي عندك Vn ناقص 2 تساوي Un. Donc Un تساوي Vn ناقص 2. دابا نعوض هي هادي، on remplace هنايا Vn par، نعوضو دابا Vn بالقيمة ديالها 3 أس n. Donc Un غتولي عندك هادي عوضناها بالقيمة ديالها هي 3 أس 2 ناقص 2. ها هي هادي اللي مطلوبة منا، وهادي راه كيكتبو لها هنايا الناس ديال الفرونسي هي ce qu'il fallait démontrer. Donc حنا درنا دابا 3 الأسئلة، باقي لنا السؤال الأخير هو دائما أحسب la limite. La limite، يلا دابا نكونو إن شاء الله سالينا هاد. وشنو السؤال ديالو؟ هو اثنان جيم. غنكتبو ليه عاوتاني حساب la limite n ديال ما لا نهاية لدينا. دابا حنا داك استنتج كناخدو تنحطو هنا، U n تساوي ناقص، هادي عندنا la limite. دابا نحسبو ال limite ديال هادي 3 أس n، ملي n كتمشي زائد ما لا نهاية، درنا 3 أس 1 3، 3 أس 2 9، 3 أس 3 راهي 27. ولا درنا 3 أس 3 نديرو هنايا مثلا أس 100، راه غادي يطلع لك، يقدر يطلع لك ملايين. donc هاد العدد تيساوي زائد ما لا نهاية. هادي عاوتاني دابا هي باينة، راه باينة 3 أكبر من 1، donc راه باينة. هادوك خاصك تكتبها، غتكتب ليه لأن 3 أكبر من 1. هادي ضروري، هادي إلا كانت هاد السؤال فيه نقطة، راه نص نقطة تقدر تمشي لك غير من هنا إلا ما كتبتيش أن 3 راه أكبر من 1. يعني limite نزيدوها، يعني limite n كتمشي زائد ما لا نهاية ديال 3 أس n ناقص 2، راه حتى هي دايما ما لا نهاية. 100 مليار ناقص 2 راه تقريبا راه 100 مليار. donc غنديرو النتيجة. إذن هادي 3 أس n ناقص 2 راه هي U n. إذن la limite زائد ما لا نهاية ديال U n تساوي زائد ما لا نهاية. voilà، ها هنايا ضمننا 4 النقاط. دابا نزيدو نعاودو نكتبها بالفرونسي. دابا الناس ديال الفرونسي 2 c، حاولوا نكتبوها بالزربه. غادي نكتبو مثلا on a la limite n كتمشي لما لا نهاية 3 أس n كتساوي هنايا عندك ما لا نهاية. غنديرو هذيك اللي قلنا ضرورية، car 3 أكبر من 1، هادي ضرورية. إذا donc la limite ديال n كتمشي زائد ما لا نهاية ديال 3 أس n ناقص 2 كتساوي زائد ما لا نهاية. donc la limite ديال n زائد ما لا نهاية، دي كنعوضها بالقيمة ديالها اللي هي U n كتساوي زائد ما لا نهاية. ها هي ال résultat ديالنا. كنتمنى انني نكون كنت خفيف ظريف عليكم كاملين. غادي نرجع ندير غير بحال خلاصة شاملة داكشي كامل اللي قريناه. قلنا ان المتتاليات العددية فيها 4 النقاط. قلنا بان المتتاليات العددية ديما تعطوك هاد a U n plus b، ديما U n plus 1 هي a U n plus b، يعني يقدر تكون مثلا U n plus 1 هي 1 على 3 U n زائد 5 تقدر تكون. من بعد هذا تيطلبوا منك يقول لك احسب U 1، احسب مثلا U 2. من بعد تيقول لك نعطيك واحد الدال المتتالية V n، ديما كتكون هي مثلا U n زائد 5، U n ناقص 4، ديما هاد V n كتكون عندها علاقة ب n. هاد V n تيقول لك بين أنها هندسية وأساسها هو هذا Q. هنايا ملي تيقول لك بين أنها هندسية، قلنا كنحطو جوج قواعد، V n plus 1 هنايا كتساوي Q fois V n، وقلنا هنايا V n كتساوي V 0 fois Q أس n. من بعد نوصلو السؤال اللي موراه تيقول لك ديال بين انها هندسية وكذا، مورا بينها هندسية بهاد كنوصلوا لهاد العلاقة هادي، تطلع لك مثلا V n هي مثلا 3، نقولوا مثلا 3 أس n. موراها تيقول لك هذه جبدنا Vn بدلالة n، موراها كتجبد Un اللي عندها علاقة ب n، كتخدم بهاد العلاقة هذه ديال Vn و Un اللي عندنا هنايا، ومن بعد كدير نهايه. دابا كاين واحد الحاجة باش دوينا على النهايه، انا نعاود غير نقولها لكم. قلنا في دابا في النهاية دائما في هذا ال programme ديالكم، راه غالبا بغالب الاحوال الا كانت عندك 1/3 أس n ولا 1/5 ولا 1/2، هادي أس n، دائما تديروا ال limite ديالها ملي كتمشي ديال واحد على مثلا ثلاثة ولا هادي أس n كتساوي zéro. وإلا كانت عندك هذا q مثلا، هذا q قلنا عدد أصغر من واحد، أما إلا كان كيساوي جوج ولا ثلاثة ولا ربعة ولا خمسة، هنايا راه غادي تقول هنايا la limite ديال هاد العدد هذا 2 أس n تساوي ما لا نهاية. دابا تخيلوا معايا في شي تمرين، هذه هي بحال نقولوا المعلومة الاخرى اللي غادي نعطيكم قبل ما نمشي. مثلا حنا قلنا Un plus 1 كتساوي 3 Un زائد مثلا 2. دابا هذه طبقنا القضية ديال الميزان ديال قبيله. تخيلوا ها انتم هاد جوج رديناه هنا، غتولي عندك Un plus، غنقولوا هنا plus 1 ناقص 2 تتساوي 3 Un مثلا. وقال لك عاوتاني عندك 3 Un ناقص جوج ناقص تساوي صفر. دابا يقدر يعطيك مثلا شي داله يبدا لك من هنا شي متتالي، يعطيك هاد الشكل هذا، وانت كتقول اواه هادي راه عمرنا شناها، ولكن هي راه نفس القضيه، كتشد 3 Un كتصيفطها، جوج كتصيفطها، وكترجع بحال حنا مشينا بالعكس، وكترجع لهاد المتتالية ديالك وكتخدم معاه. هذا من les astuces اللي دوينا عليهم، اللي قلنا راه تقريبا هذيك 10%، هذيك 30% هنايا، هذه راه تقريبا شي même pas 5%، ولكن لا تحطات لكم ردوا ليها البال. ويقدر عاوتاني يقول لك مثلا 3 Un plus 1 ناقص واحد مثلا كتساوي نقولوا مثلا Un. هي راه نفس القضية، ها هي 3 Un. دائما حنا هاد ال Un plus 1 كنحيدو اللي حداها، ناقص واحد كنصيفطوها، كتولي عندك Un زائد واحد. ودابا هنا في هادي كنقسموها، donc هنا Un زائد واحد هي Un هاد زائد واحد، هنا نقسموها على ثلاثة. donc حنا رجعنا، donc هادي الا بغينا نديرو لها عاوتاني راه هي Un على ثلاثة راه زائد واحد على ثلاثة. وهادي راه كتردنا للدرس ديالنا اللي هو كاع التمارين اللي خدمناهم راه خدمناهم بهذه الطريقه. كنتمنى انني نكون شرحت مزيان. اللي عنده شي سؤال، اللي عنده شي حاجه، راه يكتب في commentaire، وان شاء الله راه غادي نجاوب. راه حاولت ندير في بلاصتي، في بلاصة واحد اللي 10 سنين ولا 15 عام ولا 20 عام ما قراش الرياضيات. هاد الدرس هذا ما موجهش للناس اللي كيقرا دابا في الباك ولا تيقرا دابا علمي ولا، هذا ما موجهش ليهم. هذا موجه للشخص اللي داير bac libre، يعني سنين هو ما قراش ومحتاج انه يمشي الرياضيات باش يجيب نقطة مزيانه ويضمن هاد اربعة النقاط. وان شاء الله راه غادي نخدموا بنفس الطريقة التمارين الاخرين. ايوا هذا ما كان، تحياتي لكم والله يعاونكم، سلامه.